مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اهلا وسهلا فيكم هيك بهذا الفيديو الكتير صغير وكتير مختصر. بصراحة جعبالي اليوم بعد ما مشيت الاولاد على المدارس والروضات، فاحترت شو بدي افطر، ما كان جا على بالي شيء ابدا، يعني من العادة اللي الشغلات اللي بنفطرها. فخطرت على بالي هيك، اشتهيت هي الاكلة كنا بنعملها، كانت تعملنا اياها ماما كتير نحن وصغار. مثل ما شايفين هي عبارة عن مي، حطيت لها رشه ملح تقريبا شي سنايتين توم دقيتهم ومعلقة سمنه فقط. هاي المقادير كلياتها. بعد ما بتغلي المي بكون مجهزة رغيف خبز عربي منشفته مزبوط، يكون يابس طبعا، يفضل يكون يابس، او نشفته انا على الميكروويف وتركته شوي هيك بالهواء حتى يبس. قطعته بهذا الشكل وحطيته فوق المي هيك غلوتين ثلاثة لحتى غب المي، بطفي عليه بكون صار جاهز. انا كانت شوي المي كتيرة هون فنقصتها بعدين، بس يعني يصير هيك ما مريق كتير ولا جامد كتير، وسط. الاكل كتير طيبة على قد ما انا بسيطة جدا جدا جدا، على قد ما انا طيبة بالمقابل. هيك بدها تكون القوام. بعدين جنب مخلل او دبس رمان او حتى بصل، بصل يابس، كتير طيبة، جربوها. انا الفيديو كتير نزلته على التيك توك فكتير اجى عليه تعليقات واجى يعني مشاهدات، فحبيت انه هيك نزلكم اياه هون وفرجيكم اياه. بشوفكم فيديوهات تانية، سلام.